الدوري. اصل البلد ما بقاش فيها مصريين. احنا رحنا فين يا جماعه؟ ده مصر المصريه يا عصابه يا عصابه اللي قسمتوا التورته وخدتوا مصر مننا يا عصابه. يا صهاينه انتوا مظلمه. طب ما اشوف انتوا مظلمه. جرتوا علينا وخدتوا حقنا. انتوا خدتوا حقنا في القوت في المم. خدتوا كل حاجه. خدتوا بالفلوس من المفوضيه وخدتوا فوق وعملتوا شركات ومصانع. عايزين ايه تاني؟ ارجعوا بلدكم. ارجعوا بلدكم. بكره ياخدوا بلدنا مننا ويطردوكم. بس معلش حقك عليا. ايه رايك؟ ده محلكم ان شاء الله هيغلق باذن الله قريب قوي. ان شاء الله باذن الله هتترحلوا قريب. جاي ما ينفعش دعوه بيا. ما حدش من المصريين يتدخل. لو راجل وابن راجل تقف لي هنا. ايه بس يا جبان يا اللي رحت استخبيت يا سوري يا جبان. عمل لي كده بس. شتمني وعمل لي كده.